هذا مين هذا؟ هاي مرة جابها جارك. رجال رجال. ثبت بابا. جارك. نعم. قرار سيدي. القاضي طلع. طلع قاضي؟ يطي يجي. قرار القاضي صدر. صدر، عبالي يقول طلع راح يعني. اطلاق سراح جميع الموقوفين بكفاله ضامنه. اي يقول اطلاق سراح. يا بريق البيت. للصبح شنو دايجين شنو؟ بس مركز شرطه هذا سجن مو ملهى. استوعبوا شوية، خشوا عيب. انت لك هش عيب، يرقص هو هذا يرقص. انت لا زلوفك كنت مو عيب عليك. جايب لك جزمات وجاي استحي. ها شو غطيتهم؟ مو بعبه صخر يمعمع. استحوا. عافية ابن عافية. انت واقف عيب، شنو الرقص هذا قدامه؟ يا فريخ البس. للصبح. شنو هاي؟ وين وين؟ ها؟ وين انتوا؟ تعال هنا، تعال هنا. وين انتوا قاعدين؟ بشارع؟ بملهى؟ انتوا قاعدين بسجن اصلاحي يعلمكم الاخلاق والمثل والسبل والارتقاء نحو القمه، قمة الجبل. هيا عنك. اجري عنك. اجارة انت نوبات تمسلت. ما نفسك يا ولد. انا فتير ما اتحمل، انا بسرعة اتحمل. أنا ما طلعكم منا إلا وإذا أخلاقكم كلش زينية. أنتم تحترمون أمهاتكم، أولياء أموركم، أخوانكم، أصدقائكم، خواتكم. زين؟ أنا ما ها شو طير؟ وين؟ عمو شوف ذاك الزاجل يشبهك. بسيطة، أنا أعلمكم. حيوانيين. تدرون المثل يقول الحرمة بشارب الخير. صح. الله يطول عمرك. جوان موضوع ماكو؟ الله كريم. شكرا يا احترمك. اشكرك عمي. يعني انت النموذج الحي والمنطقي في المفقس. دواجن عندنا يا عمي. اجارة. نعم. انت صرت مهزلة. خليني افيدكم اخوان قبل ما اموت. خليني افيدكم، استفيدوا من عندي، واذا استفدت شيء من عندي قولوا لي بعدين. زين؟ ليش تضحك؟ شو السالفة؟ شو تضحك؟ شو تضحك؟ يا فريق البث.